السلام عليكم، تبارك الله عليكم الخوت. نتمنى تكونوا بخير الخوت. اليوم بغيت نتكلم على موضوع اللي هو مهم بالنسبة لتربية الطيور أو الحيوانات. الموضوع ديالنا اليوم الإخوان، وهو تزاوج الإخوة. يعني إنسان عنده مثلا جوج طيور إخوة أو أيا كان النوع. إخوان يحاول يبدل الدم. كل من إنسان يحاول يبدل الدم كان أفضل، لأن تزاوج الإخوة كيوقعوا فيه بزاف ديال المشاكل. يعني بالنسبة للطيور الإخوان، فان كيخرجوا يعني اما البيض يخرج لك خاوي، او كيموت الفرخ في قلب البيض. يعني كتلقى البيضه ما كيخرجش الفرخ، كيموت في قلب البيضه. وتا الا خرج، اما غادي أي يموت، او كيخرج معاق. يعني تا تفرخ الفرخ، اما كيموت او لا كيخرج معاق. قليل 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 اللي كيخرج نورمال. يعني اخوان، كاين اللي مثلا يفرخوا له جوجه، كيكونوا جوج اخوه، كيف كيخرجوا له الفراخ وكيخرجوا له تفريخه مزيانه. يقول لك لا، راه هذا المشكل هذا ما كاينش، والناس غير كيكذبوا مثلا وكذا وكذا. ولكن راه يقدر يعطيوك تفريخه مزيانه ومن بعد يعطيوك، لان هذا في الغالب كيعطيو هاد المشاكل هادو. الانسان يحاول يتجنب داك المشاكل هادوك باش ما يعني ما كيأذيش شي واحد الطيور. الفرخ يخرج لك معاق، يعني شنو تقدر دير به مثلا؟ ما كاينش لا يشري من عندك انت تعذب في التربيه ديالو، هو براسو غادي يتعذب داك الفرخ. تلقاه ما كيقدرش ياكل ولا كذا. بزاف ديال المشاكل كيوقع الاخوان. فلهذا الانسان يحاول يتجنب الا في الضروره. يكون مضطر انه يخاوي الاخوة على حسب الناس اللي كيخدموا الطفره. يعني الناس اللي كيعتمدوا على الطفره، فهم كيكونوا مضطرين انهم يزوجوا الاخوة باش يحافظوا على ديك الطفره هذيك. فهذا لا باس به، لان الانسان كيكون مضطر، ماشي عنده حلول وما لا. اما بالنسبه اللي ما كيخدمش الطفره الاخوان، يحاول يبدل الدم. يعني وهذه ما تقتصرش على الطيور، يعني حتى الحيوانات بصفة عامة. وهذا هو الفيديو ديالنا الإخوان اليوم. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. اللي عنده شي سؤال يحطوا لنا في لي كومونتير. واللي أول مرة غادي يزور القناة ديالنا يشترك، يضغط على زر الإعجاب، ويخلي لنا تا واش تعليق، ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا الجديد. المهم الإخوان، اللي عنده أي سؤال على الطيور يخلي لنا التعليقات، وإن شاء الله نجاوب على جميع الأسئلة. يلا الإخوان، تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.